السلام عليكم، شلونك؟ يا اخوي. وين النيسان؟ وين طابقها؟ والله طابقها بذاك الصوب. ليه يعني؟ ما اريد ابيعها. ما مستعز تبيع. بيها. ما تبيع. إيه. يا موديل؟ 10. 10. إيه. ولهسه ضال على ال10؟ ايه. شنو مقاوم بيها؟ ايه، مقاوم بيها، مستعز بيها. صدق والله؟ والله. شنو ميزتها؟ ميزتها تقحص هوايه. هاي وحده. ايه، وعاليه وعاليه. ومال مطافع بالبر. ومال مطافع بالبر. بالبر. ايه. خلال استخدامك كم سنة صايرة عندك هي؟ والله صار 4 سنوات. الله يديمها ان شاء الله الله يديم. ويسترك ان شاء الله الله يديم. ويرزقك، اي والله. بس نريد نبدلها ب 14 ذاك، بس فلوس ماكو. شنو لا تعطون الأسعار؟ لا تعطونا فلوس نكمل. ابشر. إيه. ابشر. الاسعار شفتها بالسوق هسه جيت والله تتعامل. يعني الاسعار ماكو اسعار بالسماوات. ليه؟ كله بس يعامل ويمشي. ايش عجب؟ ماكو بيع ومشترى. والله. يعني قصدك يعني الحالة؟ ايه، يعني الحالة تمشي هسه مراوس اقصاد اكثر شيء، البيع نقد ماكو. لان الوادم يقول لك انا مثلا على الموسم. اي، على الموسم، إيه، على الموسم، على العدة زرعات لزرعاته والعدة طليان لطليانه والعدة اي الشكل هذا. يعني الوادم مطلع لها. اي، لها الوضعية زين. هاي. ليش السماوه اكثر شيء هسه موجود بالمعرض هو البيكم؟ والسماوة تدري انت يعني الناس كلها ريف، كلها تحب البر. زين صح. اي هاي الشغلات يعني اكثر شيء. بالتالي هاي سيارة قويه. اي. بالبر. قويه إي. قوية وتمشي وين ما تريد. تقاوم. اي، تقاوم. تفيد تفيد، اي. التويوتا والنيسان والجريت، جريت هم ناجحه، هم زينة يعني بالبر، هم نجحت عند العالم، لو هي ما تطول مثل الياباني. ليش؟ بس يعني ناجحه. ما طول. تخيس، بس تخيس، خصوصا تخيس. مشكلتها اي، خياس اي. محرك ما محرك. المحرك لا مضبوط، محرك عضلات. انت هسه كشخص انت إيه. هسه جناه نقول إيه. يا تفضل ذن النوع؟ والله تويوتا، النيسان. نيسان. اي. والله يعني كل من ورغبته. ترغب. إيه. متعلم عليها وصارت. إيه. الله يحفظكم ان رحم شاء الله الله دايمين والديك، ان شاء الله. رحم الله اجدادنا الله هذا زين.